البنات، انا اليوم غادي نخرج، عندي شي غرض في واحد البازار هنايا، كيف تنقولوا سوق اثنين، سوق ثلاث. حنا عندنا اليوم سوق ثلاث لان اليوم الثلاث. وبغيت نشارك معكم الاحوال وفين غنمشي وفين غنجي وشنو غندير. فاول حاجة غنبدا بها بطبيعة الحال من بعد ما درت الروتين ديالي الصباحي، راه صورته لكم وخليت لكم الفيديو في القناه. فدابا غادي ندير ال gommage crème ديالي، يعني اللي هو هذا. انا اختاريت ندير هذا البامبا، هذا ال pink، تيعطي l'effet من هنايا pink. كاين هذا العادي حتى هو، ولكن قلت هذه المرة غندير هذا حيت انا هذا تيعجبني بزاف. يعني ديك الحموره ما تحتاجي لا fard à joues ولا حتى شي حاجه، واصلا خارجه يعني باش نتقطع وباش ندور في هذا البازار، فقلت ما غنديرش ماكياج اللي كثير بطبيعة الحال. المهم هذا ها هو، شوفي القوام ديالو، شفتوا البنات؟ راه هو اصلا pink هكا. شفتوا البنات؟ هذا هو القوام ديالو، راه زوين صراحة وخفيف وريحته ما نعاودش ليكم. تمنيت لو كان تكونوا حدايا وتشوفوا الريحة ديالو. انا بالعادة اصلا ما ملي تنبغي نخرج ما تنديرش زعما ماكياج يعني ثقيل ولا شي حاجه، تندير داكشي عادي اصلا مع الوليدات وراكم عارفين، يعني ما جاتش انت خارجه، الوليدات باقيين صغار، غتقدري تجري موراهم، غتقدري تمشي يعني يطيحوا تهزيهم، خصوصا ان ال bébé باقي صغير. هذاك الشيء علاش يعني راه المهمة ما كاينه شي مهمة دابا راه غتقول لي عندك الصح اختي. ايوا هادشي اللي كاين، خليكم معايا. انا غنكمل الدهين ديال الكريم ديالي، نصاوب حجباني، عينيا، وديك الساعة نرجع معكم نشوفوا ال outfit او الشكل النهائي ديالي وردوا عليا. هنايا البنات كيف ما كتشوفوا وجدت راسي، لبست هاد ال tenue هذا، نتمنى يكون تيبان لكم باش نرجع اللور. هاد ال tenue هذا لبستو، هذا هو الميك اب اللي درت خفيف، نضيضراتي الا كانت الشمس، واخا انا صراحة كندير لهم غير بحال هكا. وهزيت هاد الشنطة كيف ما تتشوفوا معايا، هذه هي الشنطة اللي هزيت فيها كاع احتياجاتي لان ولدي باقي صغير، هانتوما عارفين les couches، lingettes، الى ما يخص ذلك. غنركبها باش ما نعياش لان يقدر ولدي بعض المرات يعيا، خاصني نهزو، فهداك الشيء علاش بحال هكا درت. وانا دابا واجدة غادي نخرج، يلاه معايا، خليكم كملوا الفيديو حتى الاخر، ما تنساوش like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. يلا نمشي. وهنايا البنات بطبيعة الحال من بعد ما خرجت انا ووليدي، ها حنا غاديين في الطريق. هنايا كنت كنهضر انا ولكن لقيت الصوت باللي ما باينش مزيان، وباللي يعني الريح كاين بزاف فغطى على الصوت، فداك الشيء علاش قررت انني غادي نهضر معكم بصوت مسجل. هادشي اللي كاين. وها انا كنوريكم هنايا الاجواء كيفاش دايرة الدنيا، يعني كلها مردمه، كلها يلاه البنايات كيطلعوا جداد. شوفوا انتم كيف كتشوفوا معايا هاد الدار هادي راه يلاه كملات دابا مؤخرا. هنايا جايبين الطوبه نتوما تتشوفوا باش يكملوا البناء ديال الديور ديال البارطمات اللي طاحوا، لان نتوما عارفين ان تركيا كان وقع فيها واحد الزلزال خطير خطير جدا وخلف اضرار كبيرة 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 بزاف، يعني ناس ماتوا، ناس ضاع لهم كل شيء. الحمد لله البركة في اللي بقى وفي اللي عاش، وحنا غاديين مدببين مع الحياة، وهذا الشيء هو اللي كاين. وكيف ما كتشوفوا معايا هنايا دايزين واحد الطريقة، اش غنقول لكم يا البنات، راه ما وصلت وما لحقت لذاك البازار، تسخفت وعييت فعلا، لا اله الا الله محمد رسول الله. وحتى ولدي مسكين غادي معايا حتى هو تيتمشى، مرة نهزو عندي لاعيه، مرة نمشيه، وهذا الشيء اللي كاين. بالنسبة للناس اللي عندهم طوموبيلات فراه فاش كيمشيو في الطريق العادية راهم دغيا تيوصلوا، ولكن انا ما بغيتش نمشي من الطريق العادية ال chantier كيف ما تنقولوا حنايا، لان كاين بزاف طوموبيلات الحديد غادي جاي، فانا ما تنبغيش، خصوصا ان معايا الوليدات، هذاك الشيء علاش. وها نتوما هنا معايا كيف ما تتشوفوا، وحنا غاديين شوية بشوية حتى نوصلوا. وتنهضر معكم هنايا، كنت كنهضر معكم تنقول لكم يعني نفس هاد الهضرة هادي، ان شنو سميتو يعني الزلزال خلف بزاف ديال الحوايج، يعني ضيع بزاف ديال الناس، ضاعوا منا بزاف ديال الناس، ماتوا، الله يوليهم برحمة الله. وهذا الشيء اللي كاين. وها نتوما معايا وبقاو معايا ان شاء الله حتى نوصلوا جميع وما تزابيوش. وهنايا البنات بطبيعة الحال كنصور لكم، ما عقلتش شكون اللي كان قال لي ورينا تركيا، ما ورينا تركيا، وتركيا هي هذه ما بقى فيها ما يدار، خصوصا البلاصة اللي انا فيها حاليا، يعني مع داك الزلزال اللي كان ضرب، راه لا اله الا الله محمد رسول الله، يعني راه الاكثرية الا ما قلت لكمش اكثر من نص ل 90% تقريبا ديال الديور اللي مشاو. وهنايا تنوريكم مقتطفات، يعني ملي تشوفوني قطعت الفيديو او لا وقفتو فعرفوا ان كانوا دايزين الناس، فما كيمجاش انك تصوري الناس او لا مثلا هذا، فداك الشيء علاش كنقرر انني نوقف الفيديو من الاحسن باش نتفادى اي حاجة يعني تقدر توقع. كاين اللي ما تيبغيش بطبيعة الحال، وهذاك يعني هما ناس احرار. وهنايا قربنا من واحد الاعدادية صراحة زوينة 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 بزاف. انا déjà كندوز من هنايا فكتعجبني هاد الاعدادية، موفرين ليهم مطرح اللعب يعني فين كيخرجوا للاستراحه، موفرين ليهم بلاصة فين يلعبوا، يعني كيديروا لهم ال basket-ball، كيديروا لهم داك parc، دايرين لهم لداخل parc، يعني لما كنظن ربما كيقريو حتى ابتدائي. فهي صراحة مدرسه زوينة. يا بنات وصلنا، واخيرا وصلنا، احنا وصلنا. نشوف واش كاين. انا باقا يلاه في الدخلة. المهم راه هو داير بحال سوق الاثنين، سوق الثلاث، سوق الاربع، المهم راه سوق. احنا غنشوفو شنو كاين وندورو نوريكم معاها. فيه الحوايج، فيه المواعن، فيه الصبابط، فيه كلشي. يعني من بعد داك ال deprem اللي جا هادشي اللي ولا. ايوا احنا غاديين وتنشوفوا شنو كاين. غنقلب لكم الكاميرا ونفرجكم شوية. هانتوما البنات هادشي اللي كاين، الحوايج، القوامج، يعني الحوايج ديال الصغار. انا لحد الساعة باقا صراحة ما شفت والو. شوفوا هادشي كيعقل على ام كلثوم. المهم ما عرفتش، بان لي داكشي بحال باقي من قديم. انا المهم هنا جيت باش نشوف سبرديله لبنتي، خاصها سبرديله ضروري، جيت نشوف لها سبرديله. بنات انا باقا في السوق اختي، باقا في الدار. ها شوفي مورايا داكشي غيبان لك عادي مزيان، كلشي مزيان ياك؟ ايوا اختي حنا مازالين تندورو. المهم داكشي اللي شريتو راه غنتشاركو معاكم في كمالة الفيديو، غنكونوا هانيين، كونوا هانيين، كونوا هانيين الصديقات. والغبابر الغبابر الغبابر، عرفتي ولينا خاصنا حمام. هادشي اللي كاين. وهنايا البنات دزت من واحد البلاصة، واحد السيد كيبيع مكياج وطلق الموسيقى، صورت لكم شوفوا كي كيشطح وكيضحك مع الناس، كيضحك مع ال client ديالو. هنا خدت منه الاذن بطبيعة الحال، قلت ليه واش ممكن انني نصور؟ قال لي ممكن صوري وخذي راحتك ما عنديش مشكل. ومع كان طالق موسيقى مجهده وداك الشيء، فانا خفت صراحة لا يضرب ليا الفيديو من copyright او لا شي حاجة، فقررت انني نحيد الموسيقى ونحيد الصوت ونخلي. باقا في السوق، شوف باقا ما ساليتش، 4:30 هادي وباقا ما ساليتش والله العظيم. لا واش غدير، شنو كاين وشنو ما كاينش، هانتوما معايا. وهنايا البنات جا زوجي باش ياخذنا، صراحة عيينا بزاف والوليد حتى هو عيا حيت مشيتو بزاف، فهنا نوصل للدار وغادي نصور لكم مشترياتي، بقاو معايا. بنات واليوم جيت غنشارك معكم الفيديو ديال المشتريات باش نصور لكم داكشي قدام زعبان. المهم غنبداو باول حاجة شنو شريت للوليدات بطبيعة الحال. كنتمنى يكون كيعجبكم بحال هاد les vlogs، الا كيعجبكم قولوها ليا وغادي نبقى نشارك معكم les vlogs ديالي فين مشيت وفين جيت وكلشي. صافي البنات. المهم هاد السوق مشيت في الاول صراحة ما عجبني والو، ولكن في التالي لقيت يعني كاينين حويجات، المهم quand même عادي داكشي ماشي زعما شي ماركة ولا شي حاجة، ولكن الحمد لله اللهم لك الحمد. اول حاجة غنبداو بها هو هاد البونطالون ديال الجين، هذا ديال بنتي كيف ما تشوفوا، خديته normal صراحة qualité زوين ما نكذبوش. خديت لها هذا وخديت لها هذا هكا، يعني ماشي نفس style، واحد بلاستيك وعادي simple وهذا فيه القليبات. خديت لها هاد التيشيرت حيت دابا داخل الصيف، هاد التيشيرت كيف ما تتشوفوا، وخديت لها واحد اخر في الابيض. خديت لها هاد الشورت، دابا كيبغيو الشورتات البنيتات، خديت لها هاد الشورت بطبيعة الحال غتلبسو مع الكيلوت جراب يعني les bas. قولوا لي كي جاكم، عطيوني les points، ها قولوا لي كي جاكم هادشي. خديت لها هاد التيشيرت حتى هو كحل هكا بهاد الديكور، وخديت ليها حيت الجو باقي شوية يعني نتوما عارفين يعني الجو متقلب كيف ما قلت لكم، بما ان الجو متقلب اختاريت لها هاد القميجه هكا تلبسها، يعني خديتها لها مديغراديا صراحة حبيتها. هادي من تينكر، يعني la marque ديالها تينكر. بالنسبة لولدي، ولدي عنده بحال هادو بزاف فما خديتش ليه يعني بزاف، ما لقيتش ليه داكشي اللي بغيت، فخديت له هو تيعجبو هاد اللعيبات بحال هكا تيكون فيهم ال design، خديت له هادي. وخديت له ولدي تيحماق على شي حاجة سميتها سبايدر مان. خدات له سبايدر مان. قولوا لي هادشي كي جا. شنو اخر؟ نشوفوا شنو كاين هنايا. هادو ديالي انا، هادوك اللي هما الاخرين غنوريهم لكم. هنا خديت انا هادو، لقيتهم يعني عاديين، تيشيرتات عاديين، لقيتهم رخاص. هادي ديال بشكتاش اديداس، زوينة عجباتني حيت انا كنبدل بزاف فهمتي. وخديت هادي في هاد اللون، قولوا لي واش غتجي معايا. وخديت هادي في le noir، واخا انني كنت رافضه le noir ولكن قلت ماشي مشكل، خديت ثلاثة. شنو هنايا عاوتاني؟ لا حاجة اخرى، هادي قعدت حتى خديت هاد الطقم، هادو بجوج. هذا سميتو ديالو فوقاني بيجاما بحال tenue، هو صيفي، وهذا البنطال، هذا البنطالون ديالو. هادو تا هما ديال بنتي، بنتي خديت ليها بزاف صراحة، خديت ليها بزاف. شوف بين اخر بلاتي نشوف صافي شي مزيان. لا بلاتي كاين شي حاجة اخرى. ها هي. واي كيحسب لي ضيعت الشنطة. حي خديت هذا، قولوا لي كي جا. خديت هاد السانفيت صيفي، شوفي حبيت. وهذا البنطالون ديالو، قولوا لي كي جا. شوف قولوا لي كي جا، ما تكتبوش عليا، عطيوني الاراء ديالكم في التعليق وقولوا لي شنو هي احسن حاجة عجباتكم مثلا بالنسبة لبنتي او بالنسبة ليا. وما تنساوش les likes الفيديو ومتابعة القناة. مشيت بيجاما، لقيت هاد البيجاما قدامي شريتها. شوفوا ديال هالاو كيتي، صيفية عادية زعما ماشي، بالعكس انا كيعجبوني هادو في الصيف، يكونوا مريحين تبقى بهم حتى في الدار. ايوا هادشي اللي شريت، هادو هما كيف قلت لكم. هذا التيشيرت، هادو هما اللي شريت. شوفوا شريت هاد الصنداله دابا الصيف، شريت هادي، شوفوها وقولوا لي كي جاتكم. عادي ديال بلاستيك باش نتمشى بها في الدار. شريت انا هاد اللون وشريت بحالها لبنتي، حيت بنتي كتبغي تلبس بحالي فهمتوا. دابا البنيتات المهمات اللي عندهم البنيتات غير فهموا هاد القضية، تبغي تلبس بحال الام ديالها. وشريت لها هي في المور، هي كيعجبها المور، يعني شنو تنقولوا له حنايا بهذا، ما عقلتش، ال mauve. OK mauve. OK شنو باقي لنا هنا؟ هادي العطريه، شريت العطريه بزاف، كيعجبني الخرقوم وقرفه. صافي هادي ثلاث، هادي ثلاث. واش لولدي تا هو الصغيرة باش يتعلم يتمشى بالصنداله عادية، بغيت نشري له هذاك اللي فيهم لاستيك، بغيت نولي يتعلم يمشي، شريت له هادي فيها هذا ال design كيف ما كتشوفوا. وشريت لزوجي، اشتريت لزوجي القرة عيني. صراحة ماشي انا اللي جيتهم، هو اللي جا، هو اللي خلصهم، mais انا اختاريت ليه. قولوا الاختيار ديالي واش مزيان. شريت له هاد البرليله، شريت له هادي، وشريت له هادي. قولوا لي فين اللي جاتكم زوينة، واش ال gris ولا الكحله؟ ولا قلتوا لي فين اللي جاتكم زوينة غنقول لكم فين هي اللي اختاريت انا وفين هي اللي اختار هو. قولوا لي نتوما اش من وحده زوينة. خذوا شاركوا معايا الاراء ديالكم في التعاليق. وشرا لي حبي، شرا لي حتى انا سبرديله، قال لي راه بقات لك غير وحده، كانت عندي وحده كحلة مشات يعني خرات، فشرا لي هادي. ها هي، فرحني اختي زماني الله يفرحها. وهادو شريتهم للوليدات بطبيعة الحال، هادو لولدي بحال ديال باباه. وهذه البنوته هذه من طومي كلوب، هذه مشينا واحد البلاصة اخرى وشريناها، ما لقيتش هذاك الشيء زوين في السوق، هي وخوها. شوفوا هذه ديال هذه كيف قلت لكم لكم. هذا انا ضروري خصني نشري ماكياج. شريت هذه ديال rose، شريت هذه شفتيها ديال fond de teint، باش كتبقاي تصاوبي fond de teint كتمشي كتجي حسن. وشريت contour جديد حتى هو ديال ال rose، حيت هذاك ال contour اللي عندي ما عجبنيش صراحة. شريت نت، شريت blush هذا اللون، بلاتي نفتحو معاكم باش تشوفوا اللون من هنا من هنا من هنا بلاتي. شريت هذا صراحة اللوين ديالو زوين، انا نوريكم. شتي شريت هذا ديال la rose تا هو. شريت هذا concealer la rose، وشريت هذا تا هو blush، هذا باقي انا ما شفتوش، خديت غير على حساب النمرة اللي قال لي هو غتجيني، ما عرفتش واش بصح غتجيني ولا كذب عليا. بلاتي نحلو، انا حليته ورجعت. شريت هذا كيف ما تشوفي، ايوا حتى حنا نتعلموا هاد ال blush اش كيدير بحال هكا، كتجي مع هاد الشيء تاع هادي. شوفوا كيف غيجي. Nice. شوفوا الفوق الاول والتحت، الفوق التحت الاول والفوق هذا التالي. هذا هو الفوقاني اللي هنا، وهذا هو التالي اللي هنا اللي شريت، اللي وريتكم الاول. فين مش هذا هو اللي تحت وهذا هو اللي الفوق. قولوا لي فين هو اللون اللي بان لكم زوين. انا بانوا لي تقريبا بحال بحال، mais مزيان. المهم هادشي اللي شريتها البنات. خاصني نطول فقط نقلب واش كاين شي حاجه، نسيت شي حاجه. المهم البنات كنشكركم بزاف، شكرا لكم بزاف. كنتمنى تقولوا لي شي الحاجة اللي عجبتكم وسط هادشي المشتريات اللي شريت، وكنتمنى بطبيعة الحال انكم ديروا لي like و partage الفيديو، وما تنساوش الاشتراك في القناة باش يبقى يوصلكم كل جديد. كنحبكم قوي قوي، تهلاو ليا فراسكم، سلامه.